شوفوني احلى شفناك الحبيبة ديالي، لاباس عليك؟ امورك مزيانه؟ لالا حبيش، بغيت لك الحبوب في الصباح، كولي امين. ها المغربية جات. المهم التعليق اللي فيه الضو طلعتو لك، التعاليق اللي فيهم السمطه لتحت محيتهم لك، لحقاش دون المستوى كيعبروا على تربيتك. اختي حنا بنات الزريبه، متاكدة بلي مغربيات بنات الزريبه وخانزات. بزاف عليك الزينة ديالي، الحب نتاعي، قناتي توريك الخبار، خدمتي اش بغيتي اختي، اش بغيتي. مهم جيت نقول لك نصيحة من وزارة الصحه، راه يلاه مسخوطه وتبقاي تابعه المغربيات يا يركب فيك السكر وال tension وامراض القلب وجميع الامراض وحتى الغدة الدرقية تجيك، الشعر يطيح لك. تهلاي في صحتك لحقاش باقا محتاجاك. نهار يلاه بديت في القناة كما درنا في الطاجين اختي ما يتحرق. مهم ديري شوية زيت اركان المغربي اللي كتعرفي شي مغربية تجيب لك شوية صويبينه بلديه واحد الليفه، حكي وتهلاي في راسك وكولي ماكلتكم وبخير. اش باغا، اش خاصك اختي؟ الوقت.